ان شاء الله تنشارك معكم الرفيسه. شاركت معكم اسبوع بنتي، ها تبارك الله ما شاء الله يا ربي، الله يكبرها في عزهم. اللي ما عندهاش الله يسهل عليها ان شاء الله، والله ييسر لهم يا ربي ما شاء الله تبارك الله. تبارك الله بين في اللي صايبو ديال البنيه، تبارك الله داكشي زوين. مريضة اليوم السبوع عندهم، ها هاد بنتي ان شاء الله يا ربي الله يكبرها في عزهم. طابلات حلوة، طابلة اخرى انا كلشي كنشاركو معاكم، ها ديسير مناضق هذا ديال العيالات، هادشي ديسير تبارك الله صايبوه للعيالات. تبارك الله ما شاء الله هاد الدجاجة وقلنا راه حضرنا البارح، أنا غندير الشراب العطرية كنطيبو في الكراش. ترسي لي ضلوعو، ترسي لي ضلوعو خليهم يصيدو. لا رحت لمساق نعاطي يلا حنا نتحر شوية وندير البصلة ان شاء الله. انا معاكم ان شاء الله طيطيب ونشوفو كي نشوفو كي غيجي. الله يعطيك الصحة. غنسكيب حنا درنا ندير اللول حنا كندير اللول في القصريات، بعدا كنحط الرفيسة. دابا كتسكي الرفيسة كنحط الرفيسة
عندي رفيسه هنا غادي نعاود نسقي ثاني من الفوق باش تجي مسقيه من التحت باش تجي مسقيه من صافي. عندك كي الكوته ديالي مسكينه تماعي راه قالت رفيسه بسميه البلوط يكون بارد شويه ما تسقوش البلوط سخون باش ما تعجنش ليكم انت طيبتي العدس بوحدو الحلمه بوحدها البصله بوحدها ماشي انا بوحدو كنطيب كل حاجه بوحدها حاجه بوحدها حاجه بوحدها ولا تزيد كرفيسه زيدها شويه جيبي في حاجه اخرى جيبي حاجه اخرى هذيك راه ثقيله عليك نضرت الملول لتحت وعين مسقي ثاني من الفوق باش ما تجيش ناشفه ما تجيش ناشفه ان شاء الله احنا غادي نتا نسقيو ونسالي ونرجع معكم ان شاء الله ان شاء الله يا رب الله يعاونك تفاق سارية ديهمنا كي جاو تبارك الله اللهم بارك الرفيسة جات زوينة بصحتنا وبصحتكم وسمحوا لينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا الله بصحتكم على هز وشرب